يسعد أوقاتكم متابعينا. طبعا هذا البوفيه طلبته مني مدام لحفلة نجاح بنتها. طبعا البوفيه بتكون من يلنجي مثل ما انتم شايفين بالصورة، مسخن رول وكبة. طبعا الكبة بتشهي، لحمة بلدية، ومع محاشي. طلبت برضو، طلبت منا المحاشي كوسة باذنجان. طبعا التبولة أهم إشي بكل العزايم وبكل الجمعات. طبعا هذا البوفيه كامل زي ما انتم شايفين، طبعا كله بنفس الصحون، لون أبيض حسب طلب الزبونة. الزبونة كتير انبسطت من ال order، وطلبت برضو حراق بإصبعه زي ما انتم شايفين. طبعا الحراق كتير بشهي. هاي برضو الورق العنب، المحاشي، كله. طبعا الزبونة كتير انبسطت وبعتت لنا feedback راح احط لكم اياها باخر الفيديو. واصدقائي لا تنسوا تعملوا like و share و subscribe للفيديو، وبرضو اعملوا لنا like على صفحتنا على الفيسبوك، موجودة بقناة الوصف. وطبعا الأسعار كلها موجودة على الصفحة، وطريقة الطلب كلها موجودة عنا. أهلا وسهلا فيكم كلكم، وإن شاء الله تكونوا انبسطتوا من الفيديو. وتابعوا فيديوهاتي على قناة السلط TV، إن شاء الله كل فيديوهاتي حتنزل هون. وطبعا كل الشكر لهم.